صباح الخير، صباح النور. كيف الأحوال؟ إن شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي غير خدينا الطوموبيل، قلنا ندورو شي دورة هنا في المدينة والنواحي ديالها، نشوفوها نكتشفوها. فبصراحة فورت مايرز، المناطق اللي حداها، المدن اللي حداها، الايلاندز اللي حداها كلهم غزالين، زوينين بالنسبه للعطله، بالنسبه لواحد يقدرش يعطله فيها. حنا غاديين دابا، عندهم طبيعه غزاله. عجبوني بصراحه هذوك البالم تريز. تقريبا الفيديوهات كلهم قلت فيهم. عجبوني بزاف، عاطين واحد المنظر اللي غزال. هذه ماشي اول مره تنجي لفلوريدا، انا تنجي لها تقريبا كل سنه تنجي لها، الا هذه ديال كورونا، هاد عامين ديال كورونا اللي ما جيتش ليها. فجيت ليها شحال مره كنجي ليها هنايا، ولكن عمرني ما جيت ليها في هذا الوقت ديال الصيف. فدائما تنجي ليها في وقت ديال الوينتر عندنا حنايا، الوقت شهر 12 شهر 1 هنا فين كنجي ليها. هذه اول مره تنجي ليها في الصيف وكنكتشفها في الصيف. فالصيف هي عندها جماليه زوينه، الا الجو شويه ما خليكش دير بزاف الحوايج فيها. بالنسبه للجو كيتغير فيها بزاف، فيها الشتاء بزاف. يعني تقريبا حنا يوميا تتصب الشتاء. المهم جايين في الطريق بان لينا واحد اوبن هاوس، فقلنا علاش ما ندخلوش نشوفوا هذا اوبن هاوس ونكتشفوا الاثمنه ديال هنايا الديور. هذا غير وحده من الديور اللي تيتباعوا هنايا. واحد من الفيديوهات غيكون فيه الاثمنه الخياليه ديال الديور اللي كاينين هنايا في الصوت ديال فلوريدا. فيها ديور يعني من 30 بلاس مليون دولار. وتنجي هنا هذا اوبن هاوس يعني كيكون الدار مفتوح للجميع، كتدخل وكتشوف اشنو فيها، كتشوف الثمن اللي طالبين. يعني كل ما كيتعلق بهذه الدار كتدخل وكتشوفوا عادي بلا موعد بلا والو، كتلحق وتدخل ليها. فهذه هي اوبن هاوس عندنا هنايا. فشفنا هذا اوبن هاوس ساين، قلنا غادي نمشيو وندخلوا ونكتشفوا هذه الدار. فبقاو معايا وغادي تشوفوها. وهذه هي الدار. الدخله ديالها هنا كاين الكيتشن، كوزينه، كنجيو هنايا كاين الليفين روم والداينين روم. كتشوف هذا السلايد دور كتخرج مباشره هنا بحال كي دايرين الجردة، دايرين سويمين بول، كاين تما كاينه المسبح، ودايرين كتبان لكم هذيك الفصه والنافوره المغربيه كاينه في الحيط. المهم هذه غتباع كلها بفراشها بحيطها بكل شيء ليها هنايا.
كما كتشوفوها بحال كتباع. طالبين فيها $2 مليون and half، يعني طالبين فيها 2,500,000 دولار. هذه عندنا حنا في شيكاغو صراحه ماشي لهذا الثمن، ما تكونش غاليه بهذا الثمن، ولكن هنا كاين الغلا بزاف. هنا شوفوا هنايا دايرين بيت نعاس بادروم. هنا دايرين ماستر باثروم، هنايا تا هو الداخل. المهم بصراحه هو زوين، والفينيسيون ما نقولش لكم عليها، غزاله وزوينه. هنا النظر بادروم، هذا كاين بيت نعاس اخر اللي كيطل على تا هو على الجرده من برا. هنايا تا هو الحمام، هنايا باثروم. وتنجي هنايا النادر روم، دايرين فيها التي في، دايرين فيها الكوش، فستايل غزال ديال الفريش عندهم. داكشي ستايليش. ديكورات كلشي عندهم صراحه روعه. فشوفوا لي الشراجم فيها غزالين، ودايرين فيها ديك سكاي لايتر كاينه الفوق. هذيك عندي بحال في الدار صراحه زوينه، كتدخل ضوء كتدخل حتى الشميشه، ويا سلام ملي كيكون الجو ديال الثلج وداكشي كيبان لك تيطيح من الفوق. فهنا سالينا، حنا دابا غاديين خارجين. فهذه هي البلاصه سميتها بيليكن باي سميتها. زوينه مدينه زوينه وغزاله، وعندهم برايفيت البحر، عندهم البحر بريفي. والى هنا غنكون ساليت هذا الفيديو، ان شاء الله الى فيديو قادم. كان نقول لكم شكرا بزاف على المتابعه وعلى المشاهده.